السلام عليكم يا اخواننا. حابب اقول لكم على معلومة طبية هتدهشكم جدا، وهي يعني متناسبة مع الاحوال دي. يعني الواحد لما يفكر كده ويحاول يربط الدنيا ببعض بيقول يا تعرفوا انتوا لما اتنين يتعاركوا مع بعض، يعني واحد يتعصب ويضرب البنية ولا من غير سبب كده ولا اي حاجة، يعني ده تقول ده عنده شيزوفرينيا ده ولا ايه، ده ولا ايه نظامه ده؟ صح ولا تقول ده عنده شيزوفرينيا ده ولا ايه؟ وكأن تعريف الشيزوفرينيا عندنا احنا يعني كشعب او كشعوب، على فكره مش شعوب مصريه بس، ده على فكره الشعب التركي برضه منفهم كده، فاهم؟ ده يقول لك ده شيزو افكت ولا شيزوفرينيا ولا بتاع، اللي هو ايه، اللي هو الشخص اللي هو يعني عنده عنف بغير بشكل غير مبرر او كده. طبعا يعني عشان اريحكم الشيزوفرينيا دي يعني اقل مرض نفسي بيتم فيه موضوع العنف ده. يعني الشيزوفرينيا لا تساوي العنف. متخيلين المعلومه الخاطئه؟ طب انت الهدف بتاعك تقول لي ان ان الشيزوفرينيا عنف ومش عنف؟ لا، انا عاوز اقول ان اغلب الناس شيزوفرينيا دلوقتي. ايه يا عم بتقول ايه؟ استنى. الشيزوفرينيا يا اخوه هو انفصال الواقع عن الحقيقة. يعني ايه برضو مش فاهم؟ يعني الحقيقة فيها شيء وانا ابقى في وادي تاني، يعني ما احكمش بالادلة والمعايير والمعطيات اللي امامي، ما فيش حاجة في يدي امسكها كده. لذلك انا ابقى ايه، ابقى تعبان في مخي وابقى عندي شيزوفرينيا لو انا قلت على واحد انت انسان ابن 60 في 70 وانت خاين وانت تبع دولة تبع دولة تبع دولة، وهو الراجل انت ما قدمكش اي ادله ولا ما شفتش منه غير ولا حاجه، يعني ما فيش اي معطيات مثبته قدامك يعني. فده اسمه انفصال الواقع عن الحقيقه، يقيم بانه مرض الشيزوفرينيا. طبعا انت دلوقتي هنتعالج كلنا، ده الشعب المصري كله هيتعالج كده الشيزوفرينيا؟ لا لا، طبعا انا ببالغ. طبعا الشيزوفرينيا بيكون فيها حاجات تانية، يعني بيقول لك يعني انا شايف عنكبوت كده هنا، وطبعا ممكن ما يكونش فيه عنكبوت، تمام؟ او يقول لك انا بسمع اصوات، او يعني بتبقى ايه حاجات مش موجوده ويقول لك ده ايه موجوده بالنسبه له. ما فيش اصوات بتجيله لكن يقول لك انا بسمع اصوات، فاهم انت؟ فيعني المبدا نفسه تعريف الشيزوفرينيا في الطب هو انفصال الواقع عن الحقيقه. فانت لما تيجي تقول واحد زي مثلا ابو محمد الجولاني، تقول ده راجل عميل وبتاع وبتاع، فاكرين زمان زمان خالص من كم شهر عدى، من كم شهر العبد لله قلت لكم فيديو عنوانه احمد الشرع منا ولا علينا، ووضحت لكم وناس كثيرة هاجمتني وبتاع. يا إخوة يعني يبقى الواحد لما يجي يتكلم في حاجة معينة يا يتكلم بدليل وعقل، يا يسكت يسمع بس ويتعلم، يتعلم ويسمع ويشوف. إنما الشخص اللي هو يتهم الناس بالباطل مشكلته ده إيه؟ مشكلة كبيرة قوي. اول حاجه الراجل ده مش هيسيبك يوم القيامه، اللي انت قلت عليه شيء مش صح ده. يوم القيامه في حاجه اسمها، مش في حاجه اسمها غيبه والنميمه. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال يعني ايه؟ قال فاذا اختبق، لما نهى قال فاذا لم يكن فيه قال فقد بهته. وربنا بيقول ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه. وخلي بالك العقاب والاسم بيزداد مع عظمة ذلك الرجل. يعني كل ما كان الشخص اللي انت بتقلل من قيمته، تمام، وانت بتحط ليه كده؟ لانك انت هو مثلا في مرتبة عالية قوي وانت شغال تنزل خالص خالص، فهو لو كان في مرتبة اقل شوية فالتنزيل بتاعك هيكون اقل شوية فتاخد ذنب اقل. لكن كل ما تعلى مرتبة الراجل ده وصلاحه وانت تتهمه بالفسق، يعني على سبيل المثال اللي يتهم سيد الانبياء زي يتهم عبد الرحمن، نفس الاسم هم التنين، لا عبد الرحمن فين وسيد الانبياء فين؟ استغفر الله، يعني مش الله. والنبي عليه الصلاه والسلام يعني بدي لك مثال، عاوز اوصل لك فكره ان الناس مقامات. فما تفتكرش انك انت لما تغتاب شخص احمد الشرع ولا اردوغان ولا اي حد وانت معكش ادله، واي حد بتكلم بشكل عام، اتكلم يا حبيبي بدليل، تسكت خالص، تعمل كده تسكت. الناس دي هتاخد منك يوم القيامة. الناس دي ليها ناس بتتابعها، ليها جمهور، ليها ناس بتدعي لها، ليها ناس بتدعي على اللي يدعي لها. انت اللي دخلك في المتاهات دي كلها؟ ما تسكت يا اخي،
ما يتقيم زي بقيه الناس، متقيم بالعقل. كل العلوم في المجتمع كده، سواء طب سواء هندسه، كله بيقول لك evidence based medicine، يعني الطب المبني على الدليل. اشوف قدامي وكده. العلوم والحاجات دي اللي بيقول لك ايه؟ اللي بيقول لك انا ما اعترفش بربنا، انا اشوف تحت الميكروسكوب ان في ميكروب ولا لا، لو في ميكروب هقول في مرض، ما فيش ميكروب ما. طب يعني طيب انت لما يكون معاك الميكروسكوب بتاعك القرآن الكريم، تمام، ليه ما تستخدمش كده؟ ليه ما تستخدمش في تقييمك على الناس القرآن الكريم لما بيقول لك تبينوا، ولما بيقول لك اعمل واعمل واعمل، ولو قعدت تسرد مش هنخلص النهارده. يعني العلم بيقول كده، العلم التجريبي ده في المعقول. طب والمنقول بتاعك ده فين؟ مش هو ده علمانة القرآن اللي بنحكوا فيه؟ القرآن في وادي واحنا في وادي خالص، احنا مع نفسنا. احنا فين؟ في الشيزوفرينيا، في انفصال الحقيقة عن الواقع. يلا، السلام عليكم.